خالتي جيت لعندكم بغيت نتزوج بنتك. سير ولد اختي لداركم، راه بنت العائلة ما تصلحش ليك. شنو حب الخاطر اخويا؟ جيب لي كاس العصير. انا جيب لي غير الزلافه ديال العدس. علاش نتوما البنات ملي كتسوقوا الطاكسي وكتوصلوا حدا علامة قف ما كتوقفوش؟ حيت حنا ما كاينش اللي غيوقفنا. علاش نتوما البنات ملي كتسوقوا الطاكسي وكتوصلوا عند علامة قف ما كتوقفوش؟ حيت مكتوب في العلامة قف ماشي قفي. واش غتزوجها مغربية ولا اجنبية؟ بطبيعة الحال غنتزوجها مغربية، بنت بلادي. وعلاش اولدي اخترتيها مغربية على ما الاجنبية الزين والاصاله؟ حيت بنت بلادي كتعرف الطيب وكتعرف تصوب اي حاجة تشهيتها وغتصبر معاك. مالك عاوتاني شنو بغيتي مني؟ صافي راه عييت معاكم في هاد الدار، ديما الصداع والغوات، يا اما انا يا اما ماماك. الا خطبك جوج رجال، واحد مغربي والاخر سعودي، اين واحد غتقبلي به؟ ما كرهتش ولد بلادي ولكن غنختارو سعودي. علاش زعما اختارتيه سعودي؟ حيت الا تزوجت سعودي غنقدر ناخذ الام ديالي للعمرة والحج، حيت الحلم ديالي ناخذ ماما للحج. نعم حبيبه. صيفط ليا واحد ال recharge 10 دراهم. واخا حبيبه دابا نوصل للحانوت ونصيفط لك ال recharge. صيفت واحد ال recharge 10 دراهم لديك النمرة. هذه النمرة ديال الخوادريه.